اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. السبيقه ما فيهاش ولا فيها؟ والو. لكم السبيقه ما فيهاش، فيها واحد النقيره راهي في الباب هذا كنوريها لكم، فيها موتور 1 4 HD، فيها هنا ماشية 181. قال لك عطاو لي 130 مليون، هذه مولاها قال لكم عطاو لي 130. صبيغه قال لكم ما فيهاش، ها فيها ضريبة هذه هنا، صبيغه قال لكم ما فيهاش، صندوق نظيف 2006. بليده ولا بليده؟ قال لكم راها البليده، هذه راها البليده، اللي مهتم بالامر يعيط له عليها. هاي راه هنا في وسر، هي براد يمشي كذا صورح، قال لك كلش الله يبارك، صلاة النبي. قال لكم مثلا الثالث، انا هو الثالث، اللي مهتم بالامر يعيط له عليه. افتح لي capot تشوف. هاي الله يبارك فيك. 0 06 76 06 76 62 62 01 01 40 40. عيطوا له عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. تبيعوا تبدلوا ولا تبيع برك؟ قال لكم بيع فيها سوارده، اللي مهتم بالامر يعيط له، والسلام عليكم.